السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم لا بارتي الثانيه من لو كور تاع النوسيون دو لوجيك اللي هي لي كونتيفيكاتور. مزيان، دونك في هاد لا فيديو غنحاول ندير معكم هاد ديفينيسيون هادي لي زيكزامبل هاد لي رومارك هادو، وفي الاخر تاع لا فيديو غنحاول ندير معكم هاد لابليكاسيون هادي. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم لا تروزيام بارتي اللي هي لي زوبيراسيون سور لي بروبوزيسيون. نرجعوا دابا لهاد لا ديفينيسيون هادي. دونك في لا ديفينيسيون عطاونا سوا بي دو اكس اون فونكسيون بروبوزيسيونيل دون فاريابل اكس دان انسومبل نون فيد او. هاد الاو هادي راه كنا كنسميوها دومين دو ديفينيسيون تاع هاد لا فونكسيون بروبوزيسيونيل. لا ديفينيسيون اش كتقول لنا؟ بانه ابارتيغ من هاد لا فونكسيون بروبوزيسيونيل هادي اون ديفيني جوج تاع الحوايج. غنديفينيو جوج تاع لي بروبوزيسيون جداد. هاد لا بروبوزيسيون هادي كنقراوها، هاد الرمز هذا هاد او مقلوبه كنقراوه il existe au moins واحد ليليمون اكس من او تيل كو بي دو اكس. مزيان، نعاود هاد لا بروبوزيسيون هادي كيفاش غادي نقراوها؟ هاد الرمز او مقلوبه غادي نقراوه il existe au moins يوجد على الاقل واحد الاكس من او تيل كو بي دو اكس. وفوقاش هاد لا بروبوزيسيون هادي فوقاش كتكون فري؟ هاد لا بروبوزيسيون هادي قالوا لنا هنايا كي فغي فوقاش كتكون فري؟ ملي لوغسكو il existe au moins واحد الاكس من او اللي كيفيريفي هاد لا بروبريتي هادي. الا باقي ما فهمتوش تندوزو لي زيكزامبل. مزيان، اكزامبل واحد غتفهم هذيك il existe au moins. هاد الرمز هذا او مقلوبه كنقراو il existe au moins ولكن سميتو لو كونتيفيكاتور اكزيستونسيال. مزيان، ومن هاد لا بروبوزيسيون عادي نقدروا نديفينيو واحد لا بروبوزيسيون جديده. هادي كيفاش غادي نبقاو نقراوها؟ هاد ا مقلوبه غنبقاو نقراوه بوغ توت ولا كيلكو سوا. دونك كيفاش غادي نقراها هادي؟ غادي نقراها بوغ توت اكس من ابارتيال او اون بي دو اكس. غير واحد الرومارك عفاكم، ملي كتكون هاد البوان فيرغول سابقه بهادي ليكزيست كنقراوها تيلكو، وهاد البوان فيرغول ملي كتكون سابقه بهاد لو كونتيفيكاتور يونيفرسيل غنبقاو نقراوها اون. دونك كيفاش غادي نقراها هادي؟ غادي نقراها بوغ توت اكس ابارتيان ا او ولا كيلكو سوا اكس ابارتيان ا او اون لا بروبريتي بي دو اكس. وفوقاش كتكون فري؟ فوقاش هاد لا بروبوزيسيون هادي كتكون فري؟ هادي كتكون فري ملي كاع لي زيليمون تاع هاد لونسومبل او كيحققوا لنا كيفيريفيو لنا لا بروبريتي بي دو اكس. هاد الرمز ا مقلوبه كنقراو كيلكو سوا ولا بوغ توت وكيتسمى لو كونتيفيكاتور يونيفرسيل. دابا غندوز معكم لهاد لي زيكزامبل هادو. ليكزامبل بالنسبه شنو قالوا لنا تمايا في ليكزامبل؟ شنو قالوا لنا؟ ديتيرمينون لا فالور دو فيريتي دو شاكون دي بروبوزيسيون سويفونت. كل بروبوزيسيون تما غادي نقولوا اشنو هي لا فالور دو فيريتي تاعها، واش فري ولا فوس. نبداو بالاولى. عندنا لا بروبوزيسيون بي ولا لا بروبوزيسيون ولا لا فونكسيون بروبوزيسيونيل بي. اش كتقول لنا تمايا؟ بانه il existe au moins واحد الاكس من لونسومبل تاع لي ريال تيل كو اكس او كاري موان 1 ايكال 0. مزيان، هنايا شنو خصك دير؟ خصك تعرف بعدا لا بروبوزيسيون اشنو كتقول، وحنا غنحكموا على داكشي اللي كتقول لا بروبوزيسيون واش فري ولا فو. مزيان، لا بروبوزيسيون اش كتقول لنا؟ بانه il existe au moins كاين على الاقل. هذيك il existe au moins يقدر يكون واحد، يقدر يكونوا جوج، يقدر يكونوا ثلاثه، يقدر يكونوا بزاف. مزيان،
il existe au moins يوجد على الاقل، ماشي بالضروره واحد، يقدر يكون واحد، يقدر يكون جوج، يقدر يكونوا بزاف. دونك هاد لا بروبوزيسيون كتقول لنا بانه il existe au moins واحد ليليمون من ار، بحيث الا درنا ليه او كاري ونقصنا منه واحد غنلقاو زيرو. واش هادشي اللي كتقول لا بروبوزيسيون صحيح ولا غلط؟ هادشي اللي كتقول لا بروبوزيسيون راه صحيح. علاش؟ دوك اش غنقول هنايا؟ اون بي مالها اي فري، وهنا غنقول لكم علاش. علاش؟ لان الا لاحظتوا معايا، الا كان اكس كيساوي واحد، الا عوضنا اكس بواحد، غادي نلقاو واحد او كاري ناقص واحد. شحال كتساوي هادي؟ واحد ناقص واحد اللي هي زيرو. دونك احنا لقينا واحد ليليمون من ار اللي كيفيريفي هادي اللي هو واحد. كاين واحد اخر عاوتاني، كاين واحد ليليمون اخر اللي هو ناقص واحد. دونك كاين هاد الكا، وكاين نقدر هذه صحيحه بالنسبه لناقص واحد. موانزا لو تو او كاري. لاحظوا معايا الا خدينا اكس هنا، شحال خديت اكس هنايا؟ خديت اكس هنايا هي واحد. نقدروا ناخذوا اكس هي ناقص واحد. شحال كتساوي هذه؟ موانزا او كاري راه هي موانزا اللي هي زيرو. دونك هادشي اللي كتقول لا بروبوزيسيون راه صحيح. علاش؟ لان كاين على الاقل واحد، كاينين جوج. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم لا ليكزومبل الثاني. ليكزومبل الثاني اش كتقول لنا؟ لا بروبوزيسيون شنو كتقول لنا؟ بانه pour tout x appartient à R، كيف ما بغى يكون x appartient à R، on a x au carré moins 1 égale 0. اش كتقول لنا لا بروبوزيسيون؟ لا بروبوزيسيون كتقول لنا بانه كيف ما بغى يكون شي غيال، كيف ما بغى يكون، ملي غندير ليه او كاري وغادي نقص منه واحد غادي نلقى زيرو. واش هادي فري؟ لا، فوس. دونك اول حاجه اش غندير؟ اون في مالها اي فوس. علاش؟ لان ماشي اي عدد حقيقي كندير له او كاري كنقص منه موانزا وكنلقى زيرو. نعطينا كونتر اكزومبل. الا خديت في المثال اكس هي جوج، كار بور x égale à 2، اش غادي نلقاو هنايا؟ اون 2 او كاري، غنعوض x ب 2. دوك غنلقى 2 او كاري موانزا. شحال كتساوي هذه؟ هي 4 موانزا اللي هي 3، او 3 راه ما كتساويش زيرو. لا بروبوزيشن كتقول لنا بان كيف ما بغى يكون x من ار ديما هذه صحيحه. هادشي اللي كتقول لا بروبوزيسيون. لا بروبوزيسيون كيو اشنو كتقول لنا؟ بانه كيل كو سوا اكس ابارتين ار ولا بوغ توت اكس ابارتين ار، هادشي ديما كيساوي زيرو. هادشي راه ما صحيحش. ها هو عطيتكم واحد الكونتر اكزومبل. هادي صحيحه بالنسبه في ار. الا خدينا الدومين دو ديفينيسيون تاع لا بروبوزيسيون و ار فوق الصحيحه. الصحيحه غير الا كان اكس كيساوي ا ولا موانزا، ما صحيحش الكلشي. ولا لا بروبوزيسيون كتقول لنا بان راه صحيحه ديما. مزيان. نمشي معكم لا بروبوزيسيون 3. لا بروبوزيسيون 3 شنو كتقول لنا؟ سميتها تما ار. كتقول لنا بانه il existe au moins واحد ل x appartient à R ou quel que soit y appartient à R. شنو عندنا؟ on a x plus y est égal à 5. تبعوا معايا لا بروبوزيشن كتقول لنا. لا بروبوزيشن كتقول لنا كاين على الاقل واحد ليليمون من ار سميتو اكس، بحيث نزيدو عليه اي عدد حقيقي. شوف واش قلت، اي هذيك اي زعما راه كنقصد بها كلكو سوا. كاين واحد العدد حقيقي. شوفوا معايا هنا لا بروبوزيشن. نقول لكم لا بروبوزيشن شنو كتقول ومن بعد نحكموا واش داكشي اللي كتقول صحيح ولا غلط. لا بروبوزيشن كتقول لنا بانه كاين على الاقل واحد العدد حقيقي ما عرفناش شحال، بحيث نزيدو عليه اي عدد حقيقي ديما غنلقاو 5. واش هذه صحيحه؟ هذه راه فوس. دونك ار مالها لا بروبوزيسيون ار اي فوس. نعاود باش تفهموا لا بروبوزيسيون شنو كتقول لنا.
بأنه il existe au moins، كاين على الأقل، كاين واحد العدد حقيقي كاين واحد العدد حقيقي اللي نزيدو عليه أي عدد حقيقي كيف ما بغا يكون، ديما كنلقى 5. هاد الإكس هذا ملي غنغير إيكغيك راه النتيجة غادي تغير. هما قالوا لنا لا بروبوزيسيون اش كتقول لنا؟ بأن كاين على الأقل واحد العدد حقيقي بحيث نزيد عليه اي عدد حقيقي اخر ايكغيك كيف ما بغى يكون ايكغيك ديما غنلقى 5. ولا راه ملي غنشونجي ايكغيك غادي تشونجا ليا انا الريزولتا، ما غاديش تبقى 5. دونك داكشي علاش لا بروبوزيسيون ار مالها فوس. نمشي معكم لا ليكزومبل 4. ليكزومبل 4 اش يقول لنا؟ لا بروبوزيسيون بعدا سميتها اس. اش كتقول لنا لا بروبوزيسيون؟ بانه pour tout x appartient à R, il existe au moins واحد y appartient à R, tel que x plus y égale à 5. لاحظوا معايا اشنا هو لا ديفيرونس بين ليكزومبل 3 و 4. غير قلبناهم. هنا كنت داير il existe، وهنا درتها كيلكو سوا، وهنا كانت كيلكو سوا ورجعتها il existe. دونك اشنو درت؟ قلبت غير لي كونتيفيكاتور. هنا كاينه il existe رجعتها كيلكو سوا، وهنا كانت كيلكو سوا اسمحوا لي ورجعنا il existe. نشوفوا هاد لا بروبوزيسيون اس واش هي فري ولا نشوفوا بعدا لا بروبوزيسيون اش كتقول لنا. لا بروبوزيسيون اس اش كتقول لنا؟ بانه كيف ما بغى يكون اكس عدد حقيقي، كيف ما بغى يكون اكس نقدروا نلقاو على الاقل واحد الايكغيك حتى هو عدد حقيقي اللي نزيدو على داك الاكس اللي هو كيلكونك وغنلقاو 5. مزيان. شوفوا شنو غندير دابا. سوا اكس ابارتين ار، هنا عندي كلكو سوا غناخد واحد الاكس كيف ما بغى يكون. شوفوا معايا on a x plus y égale à 5. إلا جبت y غادي نلقى y هي 5 moins x. هنا اشنو كتقول لنا لا بروبوزيسيون؟ كيف ما بغى يكون x، كيف ما بغى يكون x، ها هو خديت x كيلكونك. اش كتقول لنا لا بروبوزيسيون؟ راه كاين واحد الايكغيك اللي غنزيدوه على اكس وغنلقاو 5. واش بصح كاين هاد الايكغيك هذا هو شحال؟ هو 5 ناقص اكس. شوفوا معايا نحسب هادشي ونشوف واش غنلقى 5. غنحيد هاد لي بارونتيز غادي نلقى هي اكس بلس 5 مو اكس، غتمشي اكس مع مو اكس وغادي نلقى 5. نعطيكم اكزومبل باش تفهموا اش كتقول لنا لا بروبوزيسيون. كيف ما بغى هادشي اللي غنقول لكم دابا، هادشي اللي راه غير دي زيكزامبل غير باش تفهموا شي شويه وصافي. ناخذ اكس في المثال هي 4. شحال غنزيد على 4 باش نلقى 5؟ كيفاش غادي نلقاها؟ كيفاش غادي نلقى داكشي اللي غنزيد؟ ما عرفتش شحال غنزيد. ها كيفاش غادي تلقاها؟ هذاك الايكغيك هي 5 موا اكس اللي هي 4. وحسبوا هادشي شوف واش غتلقاو 5. غتعطينا 4. 5 ناقص 4 هي 1. 4 زائد 1 راه هي 5. نعطي في المثال الاكس الراسين دو 2. شحال غنزيد على اكس؟ الا خديت اكس الراسين دو 2 شحال غنزيد عليها باش نلقى 5؟ كيفاش غادي نعرف شحال غنزيد هنايا؟ واش بصح كاين او موان واحد العدد اللي غنزيدو على هذا الراسين دو 2 غنلقى 5؟ كاين. شنو هو داك العدد؟ هو كيفاش غادي نلقاه؟ هو الا بقيتي كتقدر راه ما غاديش تلقاه، ولكن كيفاش غتجبدو من هذه هي 5 موا الراسين دو 2. هنا الراسين دو 2 مع غتمشي غتبقى لك 5 كتساوي 5. نتمنى تكونوا فهمتوا. كيف ما بغى يكون اكس كاين واحد الايكغيك، هذاك الايكغيك اون فونكسيون دو اكس. هذاك الايكغيك كيفاش غادي تحسبه؟ كيفاش غادي تلقاه؟ راه فيه اكس. مزيان. لاحظوا معايا واحد الرومارك هنايا. دونك اش غنقول بعدايا؟ دونك خلاصه تاع هادشي اسمى لها est une proposition vraie. لاحظوا معايا
بين 3 و 4. اشنو درنا هنا؟ الخلاصه خديت نفس البروبوزيسيون هنا، قلبت لي كونتيفيكاتور في الاولى راها فوس، ولكن الثانيه راها فري. كندوي على الثالثه والرابعه. هذيك الثالثه كي درنا قبيله قلنا بانها فوس ياك. اشنو درت؟ قلبت غير رجعت هنا كيلكو سوا ورجعت هنا إل إكزيست، قلبت لي كونتيفيكاتور. ملي قلبنا لي كونتيفيكاتور اشنو لقينا؟ رجعات فري. دونك الرومارك شنو هو؟ هي هاد الرومارك الثالثه. كون اون انفيرس لوردر دو دو كونتيفيكاتور ديفيرون، الا ردوا معايا هنايا كاين هنا إل إكزيست كيلكو سوا إل إكزيست. ملي قلبناهم اشنو وقع؟ لو سونس تا هو تشونجا. دونك الرومارك شنو هي؟ quand on inverse l'ordre de deux quantificateurs différents, le sens change. ملي كنقلبوا الترتيب تاع جوج تاع لي كونتيفيكاتور لو سونس تا هو كيتقلب. ولكن ملي كيكونوا الرومارك الثاني اش كتقول لنا؟ بان ملي كيكونوا عندنا جوج تاع لي كونتيفيكاتور بحال ملي كيكونوا عندنا جوج تاع لي كونتيفيكاتور بحال زعما il existe و il existe، ملي كنقلبهم لو سونس ما كيتشونجاش. عاوتاني ملي كتكون عندي كلكو سوا بالمدار كلكو سوا اكس وكلكو سوا ايكغيك، ملي كنقلبهم ردوا بالها راه بحال ملي كيكونوا بحال وكنقلبهم لو سونس ما كيتقلبش. هذه هي الرومارك الثانيه. شوفوا معايا ديك الرومارك الاولى، ملي الخلاصه تاع دوك جوج تاع لي رومارك الثانيه والثالثه. ملي كيكون عندك جوج تاع لي كونتيفيكاتور بحال ملي كتقلبهم لو سونس كيبقى هو. ملي كيكونوا بجوجهم إل إكزيست ولا بجوجهم كيلكو سوا، ملي كنقلبهم في الحالات بجوج راه لو سونس ما كيتغيرش. ولكن ملي كتكون عندك إل إكزيست كيلكو سوا ولا كيلكو سوا إل إكزيست، ملي كتقلبهم رد البال راه لو سونس ما كيبقاش هو راه كيتقلب لو سونس، كيتشونجا لو سونس. نمشي معكم دابا لديك الرومارك الاولانيه. ديك الرومارك الاولانيه فيها إل إكزيست او موان، ولكن زدناها واحد العلامه تعجب. هذه كيفاش غادي نقراها؟ هذه غادي نقراها إل إكزيست ان يونيك إكس. ها كيفاش غنقراها؟ إل إكزيست ان يونيك. صافي. هذه اش كتقول لي هاد العباره؟ بانه كاين واحد العنصر واحد ماشي بزاف. اشنو كنقرا هذه إل إكزيست او موان. يقدر يكون واحد، يقدر يكونوا جوج، يقدر يكونوا بزاف. هذه اش كتقول لي هاد لا بروبوزيسيون هذه؟ بانه كاين واحد العنصر واحد من او اللي كيفيريفي لا بروبريتي بي دو اكس. نتمنى تكونوا فرقتوا بين هذه غير عافاكم. هذه غير واحد الرومارك. هذه كيفاش غنقراها؟ راه ما كايناش شي حاجه سميتها إل إكزيست. إل إكزيست حرفيه بوحدها ما كايناش. كاينه إل إكزيست او موان وكاينه إل إكزيست ان يونيك. بحال هادي راه كديروا نفس الغلط هنا. راه ما كايناش سيبيريور بوحدها ما كايناش. كاينه سيبيريور ستريكتومون وكاينه سيبيريور او ايغال، ما كايناش سيبيريور بوحدها. عاوتاني إل إكزيست راه ما كايناش إل إكزيست. كاينه إل إكزيست او موان او لا إل إكزيست ان يونيك. باش نفهموا هذه إل إكزيست انا نعطيكم واحد ليكزومبل. شوفوا معايا هذا إل إكزيست ان يونيك إكس من ان تيل كو إكس او كاري ايغال 1. غنعطيكم هاد لا بروبوزيسيون هادي وغنعطيكم هادي. إل إكزيست ان يونيك إكس من زاد تيل كو إكس او كاري ايغال 1. هاد لا بروبوزيسيون الاولى هادي راها فري. علاش؟ لان واخا اشنو هما لي سوليسيون تاع هاد؟ ندويو دون ان لي سوليسيون تاع هادي لونسومبل دو سوليسيون تاع هاد ليكواسيون دون ان كاين حل واحد اللي هو واحد النيت. مزيان. ولكن لي سوليسيون تاع هادي دون زد، لي سوليسيون دون زد كاينين جوج، كاين واحد وكاين حتى ناقص واحد. مزيان. دونك هادي شحال عندها من سوليسيون دون ان؟ كاين واحد. دونك هادي راه فري. وهادي اش كتقول لنا هاد لا بروبوزيسيون؟ بانه إل إكزيست ان يونيك اكس من زاد اللي كيفيريفي. هادي كتقول لنا هاد لا بروبو بان هاد ليكواسيون هادي
عندها حل واحد دون زد، عندها حل واحد. هادشي اللي كتقول لا بروبوزيسيون، وهو راه غلط، راه كاينين جوج. دونك هادي راه فوس. نتمنى تكونوا فهمتوا. نعاود، هاد ليكواسيون هاد لا بروبوزيسيون واش كتقول لنا؟ بان هاد لا بروبريتي ولا هاد ليكواسيون راه عندها حل واحد دون ان، وهاد الشيء راه فري، راه عندها حل واحد دون ان. علاش؟ لان واحد راه ابارتيان لان. مزيان، هذا راه عندها واحد الحل الاخر هو موانزا، ولكن ردوا البال راه موانزا نابارتيان با لان، ناقص واحد راه ما كاينش في ان. داكشي علاش هذه صحيحه. ولكن هذه اش كتقول لنا هاد لا بروبوزيسيون؟ بان هاد ليكواسيون دون زاد راه عندها حل واحد، وهاد الشيء راه غلط. علاش؟ لان عندها جوج، راه بجوجهم هاد لي زيليمون بجوجهم كاينين في زاد، وموانزا راه بجوجهم كاينين في زاد. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد الروماركات. نمشي معاكم دابا لهاد لابليكاسيونات. لابليكاسيون شنو عطاونا تما؟ عطاونا بزاف تاع لي بروبوزيسيون، وقالوا لنا في كل حاله ديتيرميني لا فالور دو فيريتي تاع لا بروبوزيسيون. واش داكشي اللي كتقول لا بروبوزيسيون فري ولا فوس؟ نبدا معاكم بلا بروبوزيسيون الاولانيه بي دو 1. اش كتقول لنا لا بروبوزيسيون بي 1؟ كتقول لنا بانه il existe au moins واحد الاكس appartient à R tel que x au carré plus x plus 1 égale à 0. هاد لا بروبوزيسيون كتقول لنا بان هاد ليكواسيون دو دوغري 2 راه عندها او موان اون سوليوشن دون ار. عندها دي سوليوشن، بمعنى اخر عندها على الاقل عندها واحد. هادشي اللي كتقول لنا لا بروبوزيسيون. غنشوفوا واش هادشي اللي كتقول لا بروبوزيسيون فري ولا لا. هذه ايكواسيون دو دوغري 2. باش نعرفوا واش عندها دي سوليوشن ولا لا، اش غنديروا؟ غنمشيو نحسبوا دلتا. مزيان، نقدروا هادي نديروا دلتا ولا نحاولوا نقلبوا غير على لا فورم كانونيك. مزيان، نمشي ندير معكم في الحاله الاولى ندير معكم في دلتا، وفي الحاله الثانيه ندير معكم لا فورم كانونيك. قلنا ديسكريمينون تاع x au carré plus x plus 1 est égal b au carré. شنو هي b؟ واخا بعدا a هي واحد، b هي الكوفيسيون تاع x غنسميه b هي واحد، و c هو واحد. دوكا تعطينا b au carré اللي هي 1 au carré moins 4 fois a fois c. دوكا تعطينا 1 moins 4 اللي هي moins 3. هاد moins 3 كي داير ستريكتومون نيجاتيف. دونك دونك الور هنايا alors هاد l'équation هادي x au carré plus x plus 1 égale 0 n'admet pas des solutions dans R. ما عندهاش دي سوليوشن دون ار. ولا بروبوزيشن كتقول لنا بانه راه عندها او موان عندها او موان اون سوليوشن. دونك بي دو ان مالها فوس. نعاود، بي دو اش كتقول لنا بانه كاين او موان il existe او موان واحد العدد حقيقي بحيث الا عوضنا هنا وغنلقاو زيرو، وملي حسبنا دلتا لقيناه ستريكتومون نيجاتيف. دونك راه ما كاين حتى شي غير اللي كيفيريفي هادي، بمعنى اخر ما كاين حتى شي اكس اللي بحيث الا عوضنا وغنلقاو زيرو. ولا بروبوزي كتقول لي بانه كاين على الاقل واحد. راه لا بروبوزيسيون هكا تركع. نتمنى هادشي يكون مفهوم. لا بروبوزيسيون بي 2 اش كتقول لنا؟ بانه pour tout x appartient à R كيف ما بغا يكون x appartient à R x au carré plus x plus 1 supérieur strictement à 0. لا بروبوزيسيون اش كتقول لنا؟ بانه خذ اي عدد حقيقي ملي غتحسب هادشي ديما غتعطيك شي حاجه ستريكتومون بوزيتيف. soit x appartient à R قلنا x au carré plus x plus 1. تقدر هنايا انا نقدر نستعمل غير دلتا. كي داير دلتا ستريكتومون نيجاتيف. دونك شنو هو لو سين تاع الترينوم هادي؟ لو سين تاع هادي هو لو سين دو ا، وكي داير ا ستريكتومون بوزيتيف.
دونك كيف ما بغى يكون اكس من ار هذه راها ستريكتومون بوزيتيف، دونك نقدر نجاوب بلا نستعمل غير دلتا. دونك كي دايره لا بروبوزيسيون بي 2 راها فري. ولا نقدر نجاوب بواحد الطريقه اخرى نستعمل لا فورم كانونيك اكس او كاري. اشنو خص هادي باش تولي ايدونتيتي روماركابل؟ خصها واحد جوج ياك. هاد اكس هادي ضربت في جوج، ولكن هاد جوج ما كانتش عندي، ضربت فيها خصني نقسم عليها. مزيان. دابا شنو خص هادي باش تولي ايدونتيتي روماركابل؟ اكس او كاري بلس 2 فوا اكس فوا، دونك هذا هو بي، دونك خصني هذا او كاري. مزيان. ولكن هذا او كاري ما كانش عندي، زدتو خصني نقصو. وهذيك الان ها هي، دونك هذه كامله من هنا حتى لهنا راها ايدونتيتي روماركابل اللي هي اكس بلس 1 دومي لو 2 او كاري. مزيان. وغنمشي نحسب هذا الشيء. دونك غتعطينا هنا بلس 1، هاد بلس 1، وهنا غتعطينا موان 1 سور 4. دونك غتعطينا هنا اكس بلس 1 دومي لو 2 او كاري بلس، هنا غنرجع الدينوميناتور كوما، غتعطينا هي 3 سور 4. مزيان. كوم اشنو كنعرفو حنا؟ كنعرفو بانه بوغ توت اكس ابارتيان ار، كيف ما بغى يكون اكس ابارتيان ار، كيفاش كتكون شي حاجه او كاري؟ شي حاجه او كاري ديما كتكون بوزيتيف، ياك؟ هادشي غير في ار، ياك؟ ديما شي حاجه او كاري راه كتكون بوزيتيف. الوغ بوغ توت اكس ابارتيان ار، دونك اش غنزيد؟ غنزيد 3 سور 4، غنزيد هنا وغنزيد هنا، دونك اكس بلس 1 دومي هاد 3 سور 4 غنزيد هنا وغنزيد هنا. مزيان. وكي دايره 3 سور 4 راها ستريكتومون بوزيتيف، دونك خبي هادي وشوف اش غيبقى لك. الوغ بوغ توت اكس ابارتيان ار، اشنا هي هادي؟ هادي شنو هي؟ راه هي اكس او كاري بلس اكس بلس 1، اكس او كاري بلس اكس بلس 1. ها شنو هي هادي؟ راه هي اكس او كاري بلس اكس بلس، ها هي عوضتها. وكي دايره هادشي كامل، هاد الكونتيتي هادي كامله كي دايره سوبيريور من 3 سور 4، و 3 سور 4 براسها راه ستريكتومون بوزيتيف، دونك كي دايره هادي راه ستريكتومون بوزيتيف، دونك اكس او كاري بلس اكس راه ستريكتومون بوزيتيف. بار سويت بي 2 مالها اي فري. ولا تقدر تستعمل بلا ما دير انت هادشي، تقدر تستعمل طابلو سين. راه عندك دلتا، دونك لو سين تاع الترينوم هو لو سين دو ا، وكي دايره ا راه ستريكتومون بوزيتيف، دونك هادي كامله الترينوم راه ستريكتومون بوزيتيف بوغ توت اكس ابارتيان ار. مزيان. نمشي معاكم لبي دو 3. لا بروبوزيسيون 3 اش كتقول لنا؟ بانه il existe au moins واحد ليليمون من لونسومبل دي زونتي ناتوريل تيل كو، قلنا ملي كتكون هذه سابقه، هاد البوان فيرغول ملي كتكون سابقه بلي اكزيست او موا كنقراها تيل كو، ملي تكون سابقه بكلكو سوا كنقراها اون تيل كو اون ايكال اشنو 2 اكس موان 4. لا بروبوزيسيون اش كتقول لنا؟ هذه ايكواسيون، ياك؟ لا بروبوزيسيون اش كتقول لنا؟ بان هاد ليكواسيون راه كاين واحد ليليمون من ان اللي كيفيريفيها. بمعنى اخر هاد ليكواسيون عندها واحد السوليسيون في ان. اشنو غنديرو حنا؟ نمشيو نديرو الريزوليسيون تاع هاد السوليسيون، وغنشوفو في هادوك لي سوليسيون اللي لقينا، غنشوفو واش كاين شي واحد فيهم كاين في ان. الا لقينا واحد صافي راه دونك راه لا بروبوزيسيون صحيحه. مزيان. ولكن هذه ايكواسيون راه ما مديفينياش ديما، دونك اول حاجه خصني بعدا نحدد لونسومبل دي ديفينيسيون تاع هاد ليكواسيون. مزيان. دونك اول حاجه باش غنبدا بسوا اكس ابارتيان لان، حيت قالوا لي il existe اكس ابارتيان لان. مزيان.
هاد ليكواسيون هادي غادي نسميها او. on a donc domaine de définition تاع ديك ليكواسيون او شنو هو لي زيكس من ان تلكو شنو هو خص يكون هاد الشيء بوزيتيف. واشنو اخر وخص يكون هذا تا هو بوزيتيف. علاش هذا خص يكون بوزيتيف؟ لانه كاين وسط الراسين. وهذا علاش خص يكون بوزيتيف؟ لانه كيساوي الراسين. دونك خص يكون هذا تا هو بوزيتيف. مزيان. كي دايره اكس او كاري بلس 3 اكس او كاري راه بوزيتيف دونك ملي غنزيدوها 3 دونك راها ستريكتومون بوزيتيف دونك هذه راه ديما صحيحه بلا ما تعاود تكتبها. دونك يبقى ليا غير هذا خص تكون 2 اكس موان 4 سوبيريور من 0. علاش هذا حيدتو؟ لانه ديما فري. معنى اخر هنا غتعطينا انا 2 اكس سوبيريور من 4 خويكا غتعطينا بان اكس سوبيريور ايكال من 2. مزيان. دونك شنو هي لونسومبل دو ديفينيسيون؟ هما كاع لي زونتي ناتورال لي سوبيريور من 2. الا بغينا نكتبوهم بطريقه اخرى نقدر ندير هي ان صوف غنحيد منها الزيرو وغنحيد منها واحد، ولكن جوج راه تقدر تكون كتساوي جوج. علاش هنا عندنا اويكا. مزيان. دابا اش غندير؟ غنمشي نلقى لي سوليوشن وغنشوف واش كاين شي واحد كاين في هاد لونسومبل هذا، حيت اصلا هاد الكتابه هادي ما عندهاش معنى، ما غاديش يكون عندها معنى الا ما كانش اكس في هاد لونسومبل هذا، حيت ضروري خص يكون هذا بوزيتيف حيت كيساوي الراسين. خلي هادي ورقه جديده. دونك غندير هنا اون ولا سوا اكس ابارتيان. هاد الكتابه هادي ما غاديش يكون عندها معنى ما عاد الا كان اكس ابارتيان لشنو؟ لان سوف 0 و 1. اون اكس كاري بلس 3 كتساوي 2 اكس موان 4. سي سولمون سي. غنرفع هنا او كاري وهنا او كاري. دونك ملي غنرفع هنا او كاري تعطيني اكس او كاري بلس 3، وملي غنرفع هنا او كاري غتعطيني هذه ايدونتيتي روماركابل. دونك غتعطيني هذا الشيء او كاري. واخا نمشي غير بشويه. سي سولمون سي اكس او كاري بلس 3 ايتيكال شنو؟ غتعطينا هي 4 اكس او كاري موان 2 فوا 2 اللي 4 فوا 4 هي 16 اكس بلس 16 4 او كاري اللي هي 16. غنديكوشي لهاد الجهه غتعطينا هنا نديكوشي لهاد الجهه غتبقى لي هنا 0. دونك 4 اكس كاري موان اكس كاري هي 3 اكس كاري موان 16 اكس، وهنا هاد 16 ملي غتمشي هنا غتولي موان 3 اللي هي زائد 13. نقدر نقلب هاد الشيء مزيان. واش بان لكم هنا شي حل دون ار هنايا؟ واش بان لكم شي اكس غنعوضو؟ غنعوض اكس بشي عدد وغنحسبو غنلقى 0. ردوا معايا الا عوضنا اكس بواحد. الا عوضنا اكس بواحد غتعطينا هنا 3 زائد 13 اللي هي 16، وهنا غتعطينا ناقص 16. دونك اكس كيساوي 1 راه حل. الا كان اكس كيساوي 1 راه حل. دونك غندير اكس ناقص الحل اللي هو 1. دابا بغيت نفاكتوريز. ديما ملي تكون عندك شي بولينوم دو دوغري 2 من بين لي تكنيك اللي كاينين باش نفاكتوريزيو هي يبان لك واحد الراسين. انا بان لي واحد الراسين اللي هو 1. الا عوضت اكس بواحد راه غنلقى 0. مزيان. دونك شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع اكس ونلقى 3 اكس كاري اللي هي 3 اكس. شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع موانزا ونلقى بلس 13 اللي هي موان 13، حيت موان 13 في موانزا غتعطيني بلس 13 ايكالا 0. دونك غنلقى بان هاد الكونتيتي هادي ايكالا 0 وهادي ايكالا 0. دونك غنلقى اكس ايكالا 1 وغادي نلقى بان اكس كتساوي 13 على 3. مزيان. راه تبعوا معايا فيكم. الو شوفوا معايا شنو غنكتب.
دابا هاد ليكواسيون هاد ليكواسيون هاديك ليكواسيون اشنو هما لي سوليسيون تاع هاد ليكواسيون دون ار لونسومبل دو سوليسيون دون ار ردوا معايا البال لقينا لي سوليسيون هو 1 و 13 على 3 ولكن ردوا معايا البال راه الا كان اكس كيساوي 1 راه ما يمكنش هادي تكون صحيحه انا جوج في 1 هي جوج ناقص 4 هي موان 2 واش يقدر راسين كاري يكون كيساوي موان 2 لا دونك هذا راه ماشي حل مزيان ها 13 على 3 ردوا معايا الا حسبنا انا 13 على 3 ملي غنحسبوا غادي نلقاو شي حاجه بوزيتيف هذا راه حل دون ار دونك دون ار راه كاين حل واحد ولكن ردوا معايا هذا راه نابارتيان با لهاد لونسومبل ما كاينش في هاد لونسومبل نابارتيان با لان ميم ان كامله ما فيهاش دونك لونسومبل دو سوليسيون دون ان هذا اصلا ما يمكنش ما كاينش في الدومين دو فينيسيون وهذا راه ما كاينش في ان دونك شنو هي لونسومبل دو سوليسيون دون ان هي لونسومبل فيد ونرجعوا لا بروبوزيسيون اش كتقول لنا بانه راه عندها او موان واحد الحل وحنا لقينا لونسومبل فيد دونك بي باش نسمي بي هذيك بي 3 مالها يفوس بحال طولتي شويه مي هادشي اللي كاين في هذا ليكزومبل نمشي معكم دابا لبي 4 علاش ضربت على هذا لانه راه ما كاينش في الدومين ديفينيسيون شوفوا معايا قلت لكم الا عوضت اكس بواحد راه غتخرج ليا الراسين شي حاجه بوزيتيف كتساوي شي حاجه نيجاتيف اصلا داك واحد هاد واحد هذا اصلا ما كاينش في الدومين دي ديفينيسيون تاع ليكواسيون مزيان نمشي معكم دابا لبي 4 لا بروبوزيسيون 14 تقول لنا بانه il existe au moins واحد الاكس appartient à R tel que quel que soit y appartient à R x راه ديما ولا اون x انفيريور من y شوفوا معايا لا بروبوزيسيون تقول لنا كاين واحد العدد حقيقي بحيث جميع الاعداد الحقيقيه راه كبر من داك الاولاني بطريقه اخرى لا بروبوزيسيون تقول لنا بانه كاين واحد العدد حقيقي بحيث جميع الاعداد الحقيقيه كتكون كبر من داك الاولاني وهي راه غلط علاش لان كيف ما بغى يكون عدد حقيقي ديما غادي نلقاو واحد اخر واحد العدد حقيقي اخر اللي صغر من اكس بيدو 4 كي دايره يفوس اشنو كتقول لا بروبوزيسيون بانه كاين واحد العدد حقيقي ها هو اكس اشنو كتقول لي لا بروبوزيسيون بان جميع الاعداد الحقيقيه راه ديما كيكونوا كبر من داك اكس انا غنقاد واحد العدد حقيقي غناخذ y هي اكس موان 2 كي دايره اكس موان 2 اكس موان 2 راها انفيريور ستريكتومون من اكس دونك هنا لقيت واحد الاي اللي انفيريور ولا بروبوزيسيون تقول لنا بان جميع لي غيال ديما كيكونوا هنا انا لقيت واحد اللي صغر ما كاينش غير اكس موان 2 كاينين بزاف اللي ما كيفيريفيوش هاد دونك لا بروبوزيسيون بيدو 4 كي دايره يفوس علاش لان ما صحيحش بالمثال بالنسبه لهذا نعطيكم مثال باش ولا ما دابا ديك اكس ما عنديش الحق نعطيها شي قيمه لان كتقول لي اكزيست ما عرفناش
نعاود لي باقي ما فهمش. لا بروبوزيسيون شنو كتقول لنا؟ بانه كاين واحد العدد حقيقي اكس تلك جميع الاعداد الحقيقيه، بحيث جميع الاعداد الحقيقيه كيلكو سوا ايكغيك ديما دوك الاعداد الحقيقيه ديما كيكونوا كبر من داك اكس اللي كاين. ها انا خديت واحد الاكس، راه ماشي جميع الاعداد الحقيقيه ديما كتكون كبر سوبيريور ايكال، لا راه كاينين شي وحدين اللي انفيريور بحال اكس موان 2. بحال دابا انا خديت واحد العدد حقيقي فوقاش اشنو هما الاعداد الحقيقيه اللي كبر؟ هما هذوك اللي كبر من اكس، ولكن راه كاينين شي وحدين اخرين اللي صغر من اكس. دونك هذه ما صحاش ديما، ما صحاش بوغ توت ايكغيك. داكشي علاش قلت ما افوس. مزيان نمشي لبي دو 5. اشنو هو الفرق بين بي دو 4 و بي دو 5؟ قلبنا غير لوردر. هنا عندي بوغ توت ايكغيك، رجعت هنا غير قلبت لي كونتيفيكاتور. هنا كانت عندي اي ليكزيست رجعتها كيلكو سوا، وهنا كانت كيلكو سوا رجعتها اي ليكزيست. هذه كي دايره فوز، هذيك الاخرى غادي نلقاوها فري. بي دو 5 اش كتقول لنا؟ اون بي دو 5 كتقول لنا بانه بوغ توت اكس ابارتين ا ار il existe واحد ل y appartient à R tel que x inférieur من او égal y. دونك عندي هنا لا بروبوزيشن كتقول لنا كيف ما بغى يكون شي اكس عدد حقيقي، راه كاين واحد العدد حقيقي اخر اللي كبر منه. اشنو هو الفرق بين هادي وهادي؟ هادي كتقول لنا بانه il existe واحد الاكس بحيث جميع الاعداد الحقيقيه ديما كتكون كبر من اكس، سكي فوس. وهذا اش كتقول لنا؟ بانه جميع الاعداد الحقيقيه كاين واحد العدد الحقيقي، خذ اي عدد حقيقي ديما كتلقى واحد اخر منه كاين. وانا كيف ما بغى يكون شي عدد حقيقي اكس ديما غادي نلقاو il existe او موا واحد اللي كبر من داك الاولاني. هادي راه فري. هنا سوا اكس appartient à R. لاحظوا معايا اون برون الا خديت y هي x بلس 1، راه ديما x كيف ما بغى يكون داك x ديما غادي نلقى واحد ل y اللي كبر منه. المهم كاين او موان، راه هما كاينين بزاف. لا بروباج كتقول لنا او موان كاين واحد، راه بصح في المثال x بلس 1. في المثال دابا نعطيكم مثال باش تفهموا. الا خديت هنا 10، واش كاين شي عدد حقيقي اللي كبر من 10؟ كاينه 11، كاينه 12، كاينه 20. هادو خديت عادي زونتي صافي، وراك هما كاينين بزاف. لا بروبوزيشن كتقول لنا بان بوغ توت اكس il existe او مو واحد الايكغيك، ها هو هذا راه هو ايكغيك، بحيث اكس انفيريور ايكال ايكغيك. راه صحيحه. دونك بي دو 5 كي دايره مالها تي اون بروبوزيسيون فري. نمشي لبي دو 6. بي دو 6 اش كتقول لنا؟ il existe au moins واحد الاكس ابارتيال لإر ايطوال. معنى اخر il existe au moins واحد الغيال نون نول حيت ايطوال. et pour tout y appartient z étoile un entier relatif non nul تا هو tel que x à la puissance y égale à 1. هادي واش فري ولا فوق؟ هادي راها فري. علاش؟ لان كاين واحد الاكس كنعرفوه غيال نون نول، بحيث ندير ليه اي اس ديما غنلقاو واحد. بوغ لاحظوا معايا الا خديت اكس هي واحد راه ابارتيال لإر ايطوال. اون كيف ما بغى يكون y ابارتيال z ايطوال ديما عندي اكس على بيسونس y اللي كتساوي شنو هي اكس اللي خديت هي واحد. علاش عندي الحق ناخذها؟ لان قالوا لي اكزيست. داكشي علاش عندي الحق. واش بصح كاين هو واحد على بيسونس y كيف ما بغى يكون y ابارتيال راه ديما هادي كتساوي واحد.
الور دونك اش غنقول على بي دو 6 مالها اون بروبوزيسيون كي فغي. مزيان نمشي لبي دو 7. بي دو 7 اش كتقول لنا؟ بانه كلكو سوا اكس ابارتين ار ولا بوغ توت اكس ابارتين ار ديما اكس او كاري سيبيريو ايكال اكس. قبل ما نقول واش لا بروبوزيسيون داكشي اللي كتقول فري ولا فو، شوف معايا شنو غندير. قلنا اكس او كاري سوبيريور ايكال اكس، اش كتعني هادي؟ غنرجع هاد اكس لهنا من اخر اكس او كاري موان اكس ديما سوبيريور من زيرو. قلنا عاوتاني اكس او كاري موان اكس ايكال زيرو. اشنو بغيت ندير دابا؟ بغيت هادي بغيت نمشي ندير لها طابلو تسين وغنمشي نشوف واش ديما بصح ديما بوزيتيف كيف ما بغا يكون اكس من ار. غادي نفاكتوريزي باكس باش نلقى لي سوليسيون، ما كاينلاش ندير دلتا صافي، علاش انا يكفي انك تفاكتوريزي. هادي راه كتبان بحال صحيحه ياك، ولكن راه غلطه. تبعوا معايا. عطاتيني هنا اكس ايكال زيرو و هادي غتعطينا اكس موان زي ايكال زيرو بمعنى اخر اكس ايكال 1. لي سوليسيون تاع هاد ليكواسيون دون ار هما 0 و 1. الوغ غنمشي ندير طابلو تسين اكس وندير طابلو تسين تاع هادي. لي سوليسيون اللي لقينا كاينه 0 وكاينه 1. هنا غندير موان لانفيني بلوس لانفيني. ردوا معايا البال واحد الرومارك، هاد ار هادي راه هو لانترفال فيرمي موان لانفيني بلوس انفيني. هادي بولينوم دي دوغري 2. لقيت لي سوليسيون هما 0 و 1. اشنو كندير هنا برا تاع كندير لو سين دو ا. دابا عندي ا هي واحد، عندي بي هي موان زان وعندي سي هي 0. دوك اشنو كندير هنا؟ لو سين دو ا شنو هو؟ ا هو واحد، وكي داير واحد راه ستريكتومون بوزيتيف، وهنا كندير العكس. مزيان يلا لاحظوا معايا. اشنو كتقول لنا لا بروبوزيسيون؟ بان كيف ما بغى يكون اكس من هذا الانترفال، كيف ما بغى يكون اكس من ار، شوفوا معايا لا بروبوزيسيون تقول. عاد نقول لكم شنو كتقول لا بروبوزيسيون، عاد نحكموا واش داكشي اللي كتقول فري ولا فوس. لا بروبوزيسيون تقول لنا بان كيف ما بغى يكون اكس من هنا ديما اكس او كاري موان اكس ديما راه كبر من زيرو. واش ديما كبر من زيرو؟ لا، راه كاينين دي زيليمون بحيث هادي كتكون فوس، كتكون هادي انفيريور هنا ستريكت كاع. فوقاش هادي كتكون غلطه ولا فوقاش كتكون صحيحه؟ كتكون صحيحه غير في موال لانفيني زيرو انيون 1 بلس لانفيني. ولكن ردوا معايا البال، بين الزيرو والان هادوك كاع الاعداد الحقيقيه اللي ابارتيا لانترفال اوفير 0 1 هادي راه ديما كتكون غلطه. نعطيكم اكزومبل باش تفهموا. اول حاجه دونك اشنو؟ دونك بوغ توت اكس ابارتين ار ولا بوغ توت اكس ابارتين لهاد الانترفال هذا، ملي يكون اكس في الانترفال فيرمي اوفير 0 1 اش كتلاحظوا هنايا؟ بان اكس او كاري موان اكس كيدير ديما انفيريور ستريكتومون من 0. معنى اخر اكس او كاري ديما انفيريور من اكس. نعطيكم دابا، انا عطيتكم بزاف ما كيفيريفيوش هادي. انا نعطيكم واحد باين او اكس ايكال في المثل ان دومي. غنحسب هادي وغنحسب هادي. ان دومي لو تو او كاري هي 1 سور 4 و ان دومي راه هي ان دومي، ما درنا ليها والو. هنا رفعتها او كاري. شكون اللي كبر هنا يا ولاد؟ شكون اللي كبر هنا؟ واش النص ولا الربع؟ النص هو اللي كبير. دونك هنا لقيت واحد ليليمون اللي ما كيفيريفيش هاد. لقيت واحد ليليمون ملي غنرفعو او كاري غادي يصغر من نفسه. دونك كي دايره بي 2 مالها؟ فوس، راها غلطه كيف ما بغى يكون اكس من هذا الانترفال هذا. انا عطيتكم غير مثال، هي راه غلطه بالنسبه لجميع لي غيال اللي كاينين بين الزيرو والان. وشحال من غيال كاين هنا؟ اون انفينيتي.
وهذا اش كتقول لنا بان راه ديما صحيحه. لا راه غلطه بالنسبه لبزاف تاع لي نومبر غير الاخرين. فوقاش هي صحيحه؟ صحيحه غير في لانترفال موال لانفيني زيرو فيرمي، وصحيحه عاوتاني في لانترفال فيرمي 1 بلس لانفيني، بلس لانفيني موال لانفيني خارجي. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم، والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.